السلام عليكم خواتي، ان شاء الله تكونوا لاباس. انا اليوم اكتشفت واحد الحاجه مهمه جدا وفي خطيره في نفس الوقت، انه كاينه جاليه كبيره جدا ايرانيه عايشه في الجزائر. على بالنا انه كاينه جاليه تركيه عايشه في الجزائر اللي دائما تدافع على تركيا وتدافع على الرئيس التركي، وعلى بالنا انه كاينه جاليه سعوديه عايشه في الجزائر اللي هم الجزائريين يدافعوا على المملكه العربيه السعوديه وهي حره في اي قراراتها وفي اي خياراتها السياسيه سواء الخارجيه ولا في الشان الداخلي. وعلى بالنا ومتاكدين من الحاجه هذه انه كان جاليه فرنسيه اكثر من الفرنسيين في حد ذاتهم، وهذا على مستوى يعني تقدر تلقاهم شخصيات وطنية كبيرة جدا وشخصيات وازنة في الدولة الجزائرية، لكن دفاعهم على فرنسا أكثر من الفرنسيين في حد ذاتهم. وهذا الأمر عادي جدا في الساحة السياسية الجزائرية ولا في الشأن الداخلي الجزائري. أما الاكتشاف نتاع اليوم الغريب الخطير أنه كاينة جالية إيرانية عايشة في الجزائر وتدافع على المصالح الإيرانية، وغير الحال كما قلت في الفيديو السابق انه من مصالح الجزائر، هذا مجرد راي يعني مجرد قد اصيب وقد اخطئ، انه من مصالح الجزائر انه ما توطدش العلاقه الكبيره جدا مع ايران، لانه هذه الدوله كاينه صوره نمطيه في ممكن في ذهنيه هذا المتحدث ولا في ذهنيه خوتي اللي راح يشوفوا هذا الفيديو، انه ايران ما دخلتش اي دوله عربيه الا زرعت فيها كل القلاقل وزرعت فيها كل الفتن وكل المآسي وكل الازمات كما شفنا. دخلت على العراق، لحد الآن العراق ما زال في مشاكل عويصة جدا. دخلت على سوريا، لحد الآن سوريا مقسمة إلى عدة فصائل. دخلت لبنان، خلق الدولة داخل دولة، حزب الله دولة بعسكره بتمويله الاقتصادي بهياكله بمؤسساته داخل الدولة الإيرانية داخل الدولة اللبنانية. دخلت اليمن، دعمت جماعة الحوثيين وخلقت أزمة لحد الآن ما زال ما كملتش هذه الأزمة. على هذا خوفنا من هذه الدولة ولا من هذا المشروع الصفوي اللي تحمل هذا الدولة ما راحش يخلي الجزائر مستقرة، وممكن يخلق بلابل في الجزائر، وكيما ممكن تكون خلايا نائمة في الجزائر داعمة لهذا المشروع الإيراني ولهذه الدولة الإيرانية، مازال ما جاتهاش الفرصة باش تبرز وتخرج للعلن وتكشف على مشروعها التخريبي اللي راح يقسم الجزائر وراح يروحها في حياة بعيد الشر على كل حال. المهم الاكتشاف المهم العجيب الغريب الخطير، وهو الجالية الإيرانية في الجزائر اللي دافعوا على الإيران وشوفوا فيها باللي إيران هي الدولة اللي ممكن راح تستفاد الجزائر معها بزاف. المهم خيارات الجزائر قد تصيب وقد تخطئ. الخطوط العريضة للدبلوماسية الجزائرية إن شاء الله تخدم المصالح الجزائرية بالدرجة الأولى. ونقول كلمة للخوتنا الجالية الجزائرية الجالية الإيرانية اللي عايشة في الجزائر، من الأحسن أنه يكونوا الولاء نتاعكم ويكون الدفاع نتاعكم على الجزائر وعلى هذا العلم اللي مات عليه 1.5 مليون شهيد، وعلى المشروع الجزائري وعلى الرؤية الجزائرية، وما تبالغوش في دفاعكم على إيران وعلى المشروع الصفوي. وربي يجيب الخير. نختلف لكن يبقى هذا مجرد اختلاف في الآراء وما نبالغوش فيه بزاف. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.